السلام عليكم ورحمة الله، ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. رمضان عدى بقى خلاص اهو، كل سنة وانتم طيبين. داخل علينا العيد، وده النهاردة تالت فيديو اعمله لكم. عملنا الفيديو فور، عملنا البسكوت، وده الكحك اهو. بكرة ان شاء الله هعمل لكم الغريبة، احلى غريبة. كحك العيد اهو دايب. تحطيه في بقك يعني يدوب من قبل ما تبلعيه. لانه مخدوم كويس، واخد سمنة كويسة. إيه. يلا نشوفه كده هو يعني جوه الفيديو بقى احنا عملناه ازاي. شايفين كحكاية بيضة اهي، وعامل شبه كحك الحلواني بالظبط. إيه ده كده محلب، ودول معلقة شمر. بيدي للكحك يعني ريحة جميلة جدا وطعم حلو قوي. إيه، بصوا المحلب ده المحلب الأصلي. هو غالي جدا، يعني الحبة دول كده ب70 جنيه. إيه، في العطارين عاملين ازايز صغيرة شبه دي كده. دي بهار كحك. فهم انا جايباه برضو. فهم معبيين من ده، بس الحبايه بتاعت المحلب تلاقيها لونها اسود قوي. وطبعا دي مره وحشه ورخيصه، يعني ب5 جنيه. اوعك تجيبيها دي خالص، تبوظ لك الكحك بتاعك. وعلى قد ما تقدري ما تزوديش البهار الكحك، عشان الكحكيه بتاعتك ما تبقاش غامقه منك، وتطلع بيضه ورايقه وحلوه كده. زي الكحك بتاع المحلات بالظبط. احنا بقى هنحطها في المطحنه دي. انا حاطه لها هنا. انا كنت حاطه في المطحنه دي معلقه سكر اهي. هنضربها بيها عشان يطلع ناعم، بس اهم حاجه تنعميه قوي. انا طحنته اهو، المحلب والشمر، وحطيت كمان عليه العلبه الصغننه دي اللي كان فيها بهار الكحك. هنصفيه بقى هنا في المصفى دي، هننخله قصدي في المصفى دي، عشان في اي حاجه تطلع، مش عايزين اي حاجه خشنه فيه. بصوا طلع ايه اهو. الحاجات الخشنه دي احنا مش عايزينها، ومش هنطحنها تاني، لان خلاص هي كده بتبقى اخر حاجه ما بتطحنش بقى. والناعم بتاعه اهو. هنعمل بقى، بصوا عجمية الكحك انا عملتها بس ما صورتش الطريقه، بس هشرحها لكم. لان بصراحه المطبخ جوه عندي زحمه جدا جدا. ويعني مش عارفه اصور بصراحه. بس انا كنت السنه اللي فاتت عملتها لكم مع كحك العيد بالمكسرات. المره دي بقى معلش عشان الظروف الاقتصاديه بتاعت اللي احنا فيها دي، عملت عجميه ساده بدون مكسرات. جبت معلقتين سمنه كبار ومعلقتين دقيق، حمصتهم كده وخليتهم لونهم حلو كده زي الكافيه كده. ورحت حاطه معلقتين سمسم عليهم وشويه، وحمصتهم برضو مع ان السمسم محمص، بس اديته تقليبه كده. ومعلقه بهار كحك من اللي احنا عملناه سوا مع بعض. ورحت حاطه معلقتين عسل نحل والملبن بعديه على طول. وقلبيه تقلبتين وما تغيبهوش على النار بقى بالشكل اللي انتوا شايفينه ده اهو. هو بارد شويه اهو. بصوا بقت بالشكل اللي انتوا شايفينه ده اهي. هي كده عجمية سادة اهي، وجميلة جدا. بصوا بقى، لما تجيبوا الملبن ما تجيبوش ملبن اللي هو بالريحة، اللي ليه ريحة كده وتلاقيه طري قوي وتفرحي بيه ان هو هيبقى طري وجميل في الكحكية. لا، مش بيبقى كده. ده بعد كده بينشف جدا وبقى شبه الكراميلا كده، وبينشف معاكي. تجيبي الملبن الحلواني اللي هو بيبقى بدون ريحة وتلاقيه جامد كده. هو ده اللي بيفضل طري في الكحكية. ولو عندك ملبن اللي هو يبقى ناشف كده، هتحسي ان هو ناشف، حطي فيه تركية صغننة قوي كده. عارفة معلقة الشاي الصغيرة دي اللي بتقلبي بتعايري بيها السكر وتقلبي بيها كوباية الشاي؟ امليها لبن بس وحطيه فيها مع الملبن وقلبيه، هيفضل طري ويبقى جميل. وزي ما انتوا شايفين كده العجمية اهي، وهنشتغل بيها. وانا كمان عملت برضو عجوة بالسن. نخلت الدقيق اهو. هنحط بقى النشا. كل دقيق كل كيلو دقيق هنحط له معلقتين هرميين كده نشا. هنا في 3 كيلو، يبقى احنا هنحط كده هنا ايه 6 معالق. هندخلوهم برضو. وما تنسيش تحطي في الدقيق بتاعك رشة الملح اللي احنا متعودين عليها.
كل كيلو دقيق عليه كوباية زي دي او المج ده لبن او مية. ممكن تحطي 3 مجات منهم لبن بس، وممكن تحطي ال3 مجات كلهم مية. فاحنا يعني ايه هنوسطن كده، هنحط كوباية ونص لبن وكوباية ونص مية. اول حاجة هنجيب الكوباية دي فيها معلقة سكر، وهنحط هنا اللبن ده، اللبن ده دافي، وهنحط فيه هنا بقى ايه الخميرة، ونسيبها تتفاعل على بال ما نكمل بقية المكونات بتاعتنا. هي طلعت كتير، مش هنحطها كلها يعني. نقلبوها كده بقى كويس قوي، ندوبوها. وهنغطوها. هنحط بقى ايه، معلقة بيكنج باودر، معلقة صغيرة كده، هرمية كده شوية، هنحطها هنا، مش هنحط منه كتير. وادي المحلب بتاعنا اهو، نحطه برضه هنا. بسم الله. والسمسم، وهنقلبه بقى كل المكونات الجافة كده مع بعض. بسم الله. خلاص احنا قلبناها. هناخده بقى السمنه دي، السمنه دي كيلو ونص سمنه، وكوبايه اللي هو المج اللي انا بعاير بيه اللي انتوا بتشوفوه ده، يعني بما يعادل كده 2 كيلو الا ربع سمنه. يعني كيلو ونص وكمان ربع، يعني 2 كيلو الا ربع سمنه على 3 كيلو، لان بصراحه احنا بنحبه ناعم جدا. طبعا انا يعني بسيح السمنه يا دوبك بفكها بس، مش بنحطها مقدوحه ولا مغليه ولا الكلام ده، عشان ما تحميش كده على قلبنا واحنا بناكله. هنبسه بقى كده، بس انا طبعا يعني انا ما عنديش دراعات بصراحه، يعني بتعب. انا عندي هنا عجان، انا هحطه هنا كده واشربه كده كويس بالسمنه، وبعدين هاخد حته حته كده اوديها بقى في العجان تبسهولي كويس بقى عشان يتبس كويس. ادي الازايز بتاعت الورد، كل كيلو هنحط له ازازه، قصدي ريحه الموز. كل كيلو هنحط له ازازه، دي ريحه الموز. يعني انا مش بحب ريحه الورد بصراحه، لان بتغلب على السمنه. في ناس تقولك طالما حاطه سمنه بلدي ما تحطيش ريحه الموز، لا انا حاطه بلدي وريحتها تحفه، ولسه اصلا يعني ما خبزتهاش. اهم حاجه تجيبيها من عند حد مضمون، السمنه ريحتها قلب العماره بصراحه، وانا اصلا لسه ما خبزتش يعني. ده ريحه الموز هنحطه 3 قبل ما نحطه طبعا الميه والخميره عشان يتشرب منه كويس. وانا بقى هروح على العجين كده، هاخد حته كده حته حته كده ايه، وعشان تبسها كويس. اجي اللي ضربناها في العجان اهي، بصوا خليتها، بصوا عامله ازاي، زي عجينه الغريبه اهي بالظبط، وبيضه وجميله جدا وناعمه جدا. طبعا ما كنتش اقدر ابدا اعملها بايدي. هنحطها بقى هنا ونكملها، ونحط لها بقى الخميره بتاعتنا. الخميره بتاعتنا تفاعلت اهي، بصوا هي دي شكلها، تعرفوا ان الخميره بتاعتك نشطه جدا اهي وحلوه يعني شغاله. هنحطها بقى كده مع العجين بتاعنا كده. بسم الله. اما الميه بقى هنحطها كده بالتدريج واحده واحده، واهم حاجه خلاص انت بسيتي بما فيه الكفايه، خلاص واحده واحده بقى. لما تيجي تعجني ما تعجنيش بقى يعني ايه، بخفه الايد كده، عشان ما تعمليش عرق للكحك ويعضم معاكي ويبقى مكتوم. خلصنا العجينه بتاعتنا اهي الحمد لله، هنبتدي بقى نشتغلوا فيها. بصوا ادي دي كده، يعني انا مش بحب الكحكه بتاعتي تبقى تقيله كده وكبيره، عشان تبقاش مكتومه كده وتبقى فيها يعني تقيله. بصي بتبقى صغنونه كده اهي. ناخدها بقى نكورها كده. بص العجينه طبعا احنا يعني الدنيا ساقعه، فالسمنه بتقفش فيها على طول عكس الصيف طبعا، فانت لازم تقعدي تعملي فيها كده. بصي
اعمليها كده بصي، جميلة، عاملة شبه الغريباية، مش كحكاية ومش مشققة ولا اي حاجة، في منتهى الجمال اهي زي ما انت شايفاها كده. هنشتغلوا بقى ونحشوها. دي بقى الحشوات اللي احنا عملناها دي، العجمية اللي هي السادة اللي انا عملتها معاكم. وادي دي عجوة كده اهو بالسمسم اهي. هنعمل بقى كده ايه، هناخد مثلا حتة عجوة كده اهي، نحطوها هنا. لما تلاقي العجينه نشفت منك ما تقلقيش، ما تخافيش، هي مش محتاجه اي حاجه، هي بس عشان الدنيا طبعا ساقعه والسمنه زي ما قلت لك كده بتجمد فيها. بص اهي. وفي بقى كذا رسم، عايزه تعملي تنقشيها، عايزه تعمليها بدي، عايزه تعمليها بالبسطامه دي، ادي واحده اهي بصي اهي، شكلها حلو قوي. هنعمل واحده بالشكل ده كده عشان اوريكم كل الاشكال اللي انا هعملها. بصي ما تطلعهاش تخينه قوي ولا رفيعه قوي، خليها كده شكلها جميل. في شكل كحكايه انا بحبه قوي، اللي هي الطويله دي، عملتها معاكم السنه اللي فاتت. انا بعمل كام واحده كده اشكال مختلفه دلوقتي عشان انا هعمل تيست كده جوه الفرن ونشوفه يعني ايه، علشان لو طلع مثلا طلع ناعم قوي نزودوه مثلا ايه معلقتين دقيق، لو طلع خشن، مع ان هو عمره ما هيحصل انه يطلع مني خشن طبعا لان بزود سمنه، بس يعني اي حاجه فيها كده نقدروا نعالجوها قبل ما نعمله الكميه كلها. دي بتبقى شكلها جميله قوي. لما كنت عاملاها السنه اللي فاتت بعجميه مكسرات، كنت كل قطمه كده تقطميها تلاقي حته فستقه، عين الجمل، لوزايه. المره دي بقى ساده بس برضو شكلها جميل، لان اللي مدور طبعا كلنا فاكرين الكحكه القمر قمر دي، بس هو يعني الشكل ده بيتل بصراحه، مفيش حد بيعمله غير حبايبنا بقى بتوع الريف، هما اللي بيعملوا دي. احنا كنا زمان امهاتنا واجدادنا يعملوها بس هي بتلت يعني. بس انا حبيت كده اوريكم الشكل ده، وهنعمله واحده سوا مع بعضينا كده. تاخدي برضو واحده كده وسط، يعني اهم حاجه تصغري حجم الكحكايه لان هو طبعا هيزيد معاكي. اما تعمليها مقفوله كده اعملي القفل بتاعها بتعملي القفل بتاعها من الجنب كده مش من فوق، وبتيجي تنقشيها كده عشان لو عملتي القفل بتاعها كده من فوق وهي بتستوي بيقب كده وبيطلع لفوق كده، ما بيبقاش شكله حلو. فانت اهم حاجه تقفلي الكحكايه بتاعتك من الجنب اهي، وبتسويها تاني كده وما تبططهاش بايدك، بس اهي كده. هنعمله الشكل الصينيه دي كده مشكله عشان نجربوها في الفرن، ونكملوا بقى الباقي مع بعض علشان ده عاوز له قعده. هغطي بقى العجين بتاعي واقعد له بقى ونشوفوه في الاخر مع بعض. انا نقلتهم في الصينيه الصغيره دي علشان اخبزها واوريها لكم بقى لما تتخبز هنشوفوها هتطلع ايه النتيجه. شايفين الصينيه طلعت من الفرن اهي، بصوا لونها جميل وبيضه. احنا ما بنديش للكحك لون زي ما انتوا فاهمين عشان يطلع زي شبه بتاع المحلات كده. بصوا الارضيه بتاعتها جميله وبيضه اهي في منتهى الجمال. هي يعني انا سبتها دفي يعني لحد ما بردت شويه. عايزين بقى نفتحوا واحده كده مع بعض، وادي البيض الطويله اهي. عملنا كمان الصاج المشكل ده اهو. بصوا شايفين يعني كله مقاس واحد، انا مش بوزن العجينه على ميزان ولا حاجه، هو ايدك خليها دايما ميزان
وطبعا درجة حرارة الفرن يعني انت بتسخنيه الاول ربع ساعة على نار عالية جدا، بعد كده بتوسطني النار وتخليه على نار هادية. بصوا هقول لكم بقى على معلومة جميلة جدا انا بعملها بالنسبه لفرن البوتاجاز عشان تحجبي النار اللي في البوتاجاز يعني من تحت. عارفه انت السيراميك بتاع السيراميك اللي بنركبوه عندنا في الشقه دي، اي بلاطه سيراميكا عندك حطيها، اذا كان مثلا بوتاجازك 4 شعلة 5 شعلة حطيها تحت. ده بيبقى بيخليها كده عامل زي الفرن الحراري بتاع الراجل بتاع البيتزا والفشير، بيخلي لك فرنك كده، فبيخليها كده يعني مستويه كده وجميله وهاديه كده، مش محروقه من تحت ولا اي حاجه. إيه مثلا هي بتقعد عندك شويه ومن درجه الحراره فبتلاقي السيراميكا دي فرقعت او شققت كده، بتاخديها كده بتتكسر 2 او 4، تشوفي تروحي جايه لماها كده رميها وتروحي حاطه غيرها. جميل قوي قوي قوي، بيخليها هو كده لما بتحطي السيراميكا دي بيبقى شبه الفرن الحراري اللي انت بتشوفيه عند بتاع البيتزا والفطير اللي انت بتشوفيه ده. ودي كده ده شكل تاني. ده سكر بودرة، انا ما بجيبش السكر البودرة اللي هو الجاهز بصراحة عشان بيبقى داخله نشا، فده سكر بودرة كده انا طحناه في البيت. وده كده لبن بودرة. ده لبن بودرة كده يعني سايب من عند خامات الحلويات، اللي بيبيع خامات الحلويات. في كامل الدسم وفي خالي الدسم، انا جايباه كامل الدسم. هقولك على بقى حاجة حلوة كده. لما بنيجي نبدره الكحك بنحطه حبة سكر كده هنا لوحدهم، وبنحط عليهم شوية لبن بودرة. انا بس مخلية طحنة سكر علشان الغريبة ان شاء الله بكرة هنعملوها، واستنوني بكرة ان شاء الله نعملوا الغريبة سوا مع بعض. فانا هناخد شوية سكر اهو كده، وهنحط عليها شوية لبن بودرة من ده. بيدي الكحكاية تيست حلو كده وبيخليها ناعمة كده، وهي اكتر ما هي الكحكايه ناعمه هو بينعمها اكتر وبيديها طعم وريحه تحفه في منتهى الجمال. المحلات الكبيره بقى الفخمه قوي يعني كده هي اللي بتعمل كده الحقيقه، مش بتملاك كده كله سكر، تدي طعم حلو قوي. لو انت بقى عايزه اقولك على حاجه، لو انت بقى عايزه تطحني مع السكر كام فص مستكه كده مع السكر واللبن بيدي ريحه وطعم في منتهى الجمال. لو عايزه تحطي فانيليا باودر حطي. انا بصراحه لا هحط ده ولا هحط ده، لان انا بعشق اللبن البودره جدا، فمش عايزه اضيع طعمه يعني. اهو كده بقى اللبن مع السكر هنقلبوه كويس كده عشان يختلط ببعضه حلو قوي. ولما الكحك بقى يبرد معانا هرشه بقى كده سكر ولبن من ده نبدروه بقى كده، وهنفتحوه بقى كده مع بعض عشان نشوفه مع بعض من جوه ونشوفه اخباره ايه. شايفينه بعد ما استوي، وانا يعني استنيت عليه لما برد شويه ولميته كده هنا. ده اللي بالملبن او العجميه. لسه بقى اللي بالعجوه لما يبرد شويه هلمه بقى برده واشيله كده في حاجه زي دي. صينيتنا طلعت من الفرن اهو، سبتها لما بردت على بال ما فطرنا. هنحط لها بقى كده سكر بودرة، هنبدروها بقى كده. وده الطويل اللي احنا عملناه اهو. بسم الله. نجيب العجمية اهي، طبعا هي عجمية سادة زي ما انتوا عارفين، زي ما عملناها وشرحناها في اول الفيديو. ودي اللي بالعجوة.
بصوا الكحكة ناعمة ودايبة ازاي. بصوا دايبة دايبة يعني. طبعا دي برضو المفرفت ده مش هنرموه، لا ده احنا هناكلوه برضو. احنا رصيناه هنا في طبق التقديم ده. وطبعا دي الرسمة التانية اللي انا كنت عاملاها اللي هي قالب المعمول. وادي دي اللي هي الكحكة المفتوحة. في ناس بقى انا بشوفهم وهم بيعملوا الكحكة المفتوحة دي بتبقى حلوة قوي معاهم، وبعدين لما بيجوا يخبزوها بتروح جاية دي مقفولة. معنى كده ان هي البيكنج باودر او الخميرة ياما قوي عليها، العجينة كده مش سليمة مش مظبوطة. اهم حاجة تكون الكحكية مفتوحة كده. يعني هي لو عملتها مقفولة كده مش حباه، لكن مفتوحة كده العجينة مش مخدومة تروح جاية قافلة معاها اهي كده. بصوا هي عليها سكر، كحكة بسكر هي جميلة قوي. بس طبعا دلوقتي خلاص ملناش خلق. إيه، ملناش خلق ان احنا بقى نقعد نبرم ونحشي وننقش طبعا. وبعدين هي كمان خلاص يعني شكلها كده، يعني هي خلاص بتلت، خلاص الموضة بتاعتها دي بتلت خلاص. بس والله بتبقى جميلة وبنشتاقوا لها، يعني ان احنا يعني نعملوها وناكلوها. لما بنشوفها حتى عند الحلوانية يعني اللي هم الشعبي شوية بنبقوا فرحانين قوي بشكلها يعني. بصوا التسوية جميلة ازاي من تحت. بصوا شايفين. ناعم جدا حتى والله مش مستحمل. هننضف بقى حوالين مننا كده. شايفين طبق الكحك جميل ازاي شكله، والله يعني احسن من المحلات، هو شكله شبه يعني كحك الحلواني واحلى كمان. بصوا كحكايه اهي بيضه وجميله مستويه كلها من جوه ومن بره، ولونها ابيض شبه بتاعه الحلواني، مش اللون الغامق بتاع يعني خبيز البيوت ده او عمل شغل البيوت ده، لا شغل حلواني اهو. بصوا ناعمه جدا جدا وفي نفس الوقت متماسكه. ده قبل ما انا احط له السكر، وده اللي حطيت له السكر. يا ريت بقى لو الفيديو عجبكم يا ريت تشتركوا في القناة تفعلوا الجرس. انا سومة، ما تنسونيش. إيه، اسيبكم في فيديو جديد ان شاء الله. مع السلامة. استنوني بكرة في فيديو الغريبة. باي باي. تعالوا بقى ندوقه كده. بسم الله. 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 ناعم ودايب وريحته بقى مش قادرة اوصف لكم الريحة، لانه طبعا معمول بسمنة بلدي. اهم حاجة جودة السمنة في الحاجات دي يا جماعة، اهم حاجة. يعني ممكن البسكوت، ممكن البيتيفور تخلطي زبدة مثلا نباتي او سمنة نباتي، اما الكحك والغريبة لا. يعني جودة السمنة هي اللي يعني بتعلي قيمته بصراحة. تحفة اهو زي ما انتوا شايفين. عايزين ندوقوا واحدة بقى بالملبن نكسروها كده. بسم الله. اللي بالملبن كمان جميلة. طبعا الملبن بقى يعني هو مش واحنا بنقطعوها كده او بنقطموها تلاقيها سايحة كده، لأ، علشان انا عاملاها عالمية. يعني انا حاطه لها دقيق محمصاها بالدقيق.
محمصه لها دقيق على اساس ان هي تبقى عجميه طعمها تحفه. لكن لو انت عايزه بقى ايه وانت بتقومي تلاقي الملبنه كده سايحه منك، خلاص ما تعمليش هش عجميه بالدقيق وتحمصيها. حطي ملبن بس كده وخلاص بدون اي اضافات. اخد قطمه كمان. الله. تحفه جدا.